صباح الخير عليكم البنات. اليوم جيت لكم فيديو جديد وتحليه جديدة ونشاط جديد. على بالي هذه غيبه طولت عليكم، بصح جبت لكم حاجة مليحة تنجح لكم كامل. اليوم جبت لكم les tranches. على بالنا بلي البنات نشتهاوهم ونبغوا نخدموهم بوحدنا في الدار ونديروا النكهات اللي حنا نبغوها، و même temps كي نجيو نخدموهم الجينواز ما يخرجلناش، تخرج لنا غليظة رقيقه بزاف تنحرق لنا. اليوم جبت لكم هذه الوصفة البنات، ناجحة 100% وبدون محسنات. ركزوا لي، بدون محسنات. كاع المقادير اللي انا نشوفوهم يدوروا دايما يزيدوا المحسنات، وحنا المحسن نخدموه بوحدنا في الدار. نبداو بالمقادير. وش نديرو؟ عندنا نجيبو هكا بسينه باش نخلطو، ولا نديرو ربع حبات بيض ونزيدو كاس سكر، كاس سكر ماشي معمر، وحده la vanille، ونخلطو بال batteur bien حتى نحسو بالهذاك البيض تاعنا تضاعف شوية وهذاك السكر ذاب. ونزيدو هنا goût اللي تبغوا نتوما. انا عندي هنا goût caramel، زدت goût caramel باش ما تقعديش هذيك ريحه البيض، يعني هكا تجيني goût شباب. وهنا نديرو زوج كيسان فرينه نغربلوها، ونزيدو وحده خميره وحده خمارة، ونخلطو عاود bien بال batteur تاع هذيك الفرينة تتخلط مع هذاك البيض تاعنا، وتحسوا باللي الخليط تاعكم ولا ثقيل. هنا البنات كي تجوا تخلطوا غير بشوية قعدوا تضربوا، لا خاطرش كي تخلطوا بزاف هذيك الفرينة تطير، غير بشوية. وهنا البنات بعد ما خلطنا الخليط تاعنا غاية الغاية، نمشو نخدمو المحسن اللي غادي يرد لكم الجينواز تاعكم هشيشه بزاف، وما تخافوا لا من ريحه الخل لا والو، ما تخسر لكم الخليط تاعكم وما والو. عندي واش نديرو فيه؟ عندي نص كاس ماء ومعلقة خل، بغيتو الخل الابيض ولا الخل الاحمر عادي، المهم خل، ونزيدو معاه 4 معالق زيت، ونخلطو ونزيدو هذا الكاس تاعنا البنات في الخليط تاعنا غير بشوية، ونخلطو غاية الغاية. البنات هاد الطريقة غادي ترد لكم جينواز تاعكم هشيشه بزاف وبنينه، سيوها وردوا عليا الخبر. وانا نزيدو كما قلت لكم لهذاك الكاس تاعنا تاع الماء والزيت والخل الخليط تاعنا، ونخلطو غير بشوية، غير نزيدو ونخلطو، نزيدو ونخلطو تنكملو الكاس تاعنا. وهنا كي نكملو الكاس تاعنا البنات غادي تحسوا باللي الخليط ولا خفيف على اللي كان ثقيل. كي زدنا الماء والخل والزيت الخليط خفاف وما تخافوش منه ابدا. غادي كي ديروه في الصنيوات تاعكم تحسوا به باللي خفيف بزاف. بصح هاد الطريقة غادي تخلي الجينواز تاعكم يجيكم الرقيق والطري بزاف. وهنا البنات كملنا الكاس تاعنا، كما راكم تشوفوا الخليط تاعنا ولا لنا خفيف بزاف. غادي نقسم الخليط تاعي على زوج كما وريت لكم البنات في الاول. نكهت الخليط تاعي كامل بالكراميل، غادي نقسم على زوج، نكه واحد بالكاكاو ولا goût chocolat، يعني كيما عندكم نتوما كيما تبغوا. النكهة دروك اختيارية، انا بغيت ندير هاد الخطوة. عندي 3 معالق ولا 2 كاكاو نديرهم ونولي نخلط. وهنا البنات نجيب الصينية تاعي ندير فيها ورق الطهي، يعني لازم ورق الطهي. باش تساعدكم الجينواز من بعد كي تجو تنحوها من الصنيوه تاعكم. شوفوا البنات هنايا يجي رقيقه بزاف الخليط تاعنا كي ديروه في الصينية، كاع ما تخافوش منه. هذه هي غالا خاطر غادي كي تطلع لكم شوية باش تجيكم بنينه. هنا راني شاعله الفرن تاعي من تحت، انا الفرن تاعي نشعل من تحت، عاود كي طيب نعاود نشعلها من الفوق، نشعل من تحت الطيب قد ما تنشف لي برك تنشف، كي ندير يدي نصيبها ناشفة، نعاود نشعلها من الفوق غير شوية ونطفي دا مكان بالخف طيب لكم même pas une seconde طيبوها طايبه بالخف parce que رقيقه بزاف. شوفوا البنات هنا كي طابت لي كي ولات لي تجي رقيقه هكا، ما تخلوهاش تحمر بزاف تيبس لكم باش تجيكم هكا طرية، كي تخربوا فيها تحسوها هكا اسفنجيه. وهنا يا البنات ندير الخليط تاعي الزاوج اللي نكهته بالكاكاو، ولا لا عندكم goût chocolat ديروله، اي goût عندكم ديروله. انا درت خليط واحد اخر البنات ونكهت نصه ب vanille ونصه ب goût fraise، يعني نتوما اختياريين هاد النكهات عادي. وهنا البنات نمشي ندير la crème chantilly تاعنا، عندي زوج كيسان ونص كريمة شانتيي. شوفوا نوعية جيدة parce que البنات هذه انا شريتها ماشي كامل مليحة، عاود من بعد عاود زدت لها كاس، ما وريت لكمش mais زدت لها كاس chantilly parce que ماشي مليحة. وزوج كيسان ما، ماذا بيكم البنات الماء يكون بارد، انا ما كانش عندي ما بارد، ما عادي درته، وكي خدمتها درتها في فريجيدان تبرد باش تقبض راسها. ونطلعوا بال batteur حتى تولي لنا رطبه بزاف. وهنا البنات بعد ما خلطت la crème chantilly تاعي شو كي ورات لي رطبه بزاف، نقسم الخليط تاعي على زوج باش نكهها، هي تجي حلوة بزاف ما تجيش اي فيها اي نكهة. فغادي نكهها نص نديره goût chocolat ونص نديره goût vanille ولا goût banane اللي تبغوا نتوما. انا كانوا عندي زوج ياغورتات هنايا فقسمت كل نص درته في جهة باش ما يجونيش le goût كيف كيف. هنا نتوما تتحكموا ب la crème chantilly تاعكم les goûts اللي ديروهم فيها عادي. ونولي نخلطهم ونديرها في فريجيدان تبرد لي باش تقبض لي راسها، كون نديرها هكا ما تقبضش كاع في الجينواز تاعي. وهنا البنات مشيت زدت معلقه كراميل في واحد من les goûts باش يجيني ال goût قاصح، ونديروها فريجيدان تبرد باش من بعد كي نجي نخدم بيها يعني نصيبها قابضه راسها وما تغبنيش. شوفوا البنات، هنا الجينواز تاعي طابت. غادي نقسم كل وحده، نقسمها على ثلاثة ياك، وغادي ندير هاد le chocolat، نخلطها، نديرها مع هاد le caramel. وكنت كما قلت لكم خدمت زوج واحد اخرين. غادي هذيك ال vanille نديرها مع ال fraise ياك، وكل crème chantilly هذيك تاع الشوكولا نديرها مع هادو، وهذيك اللي زدت فيها الكراميل غادي نديرها مع الاخرين. شوفوا البنات، تاني تقدروا تخدموا une tarte بهاد la génoise، تجيكم بزاف هشيشه وطريه ورقيقه هكا. حنا تاني ما نبغوش هادو الجينواز اللي تجي غليظة بزاف. وهنا كنت خدمت الاخر باش نسقي الشربات تاعي. باش نسقي درت كاس سكر مع زوج كيسان ما، خليتهم يغلو شوية وطفيت. يعني كان اللي عنده jus يبغي يسقي به عادي، انتي واش ما تبغي ديري. قعدوا البنات تشوفوا هنا الطريقة كيفاش غادي ندير. وهنا البنات كنت كملتهم. شوفوا انا كيش درت لهم هكا باش يساعدوني، وخليتهم في الفريجيدان ليلة كاملة. بعد ليلة كاملة شوفوا البنات هذه الغدوه من داك، شوفوا كي غادي نجبدوهم. غادي نجبدو هذيك الكريمة متماسكة والاخرى مشربه bien وكاع. هذه تاع ال fraise وال vanille اللي خدمتهم. غادي نقلع الحواف. شوفوا البنات كي تبقاو تقلعوا في الاطراف تاعكم تعرفوا باللي الاخر les tranches تاعكم est-ce que ناجحين ولا ماشي ناجحين. وهنا البنات درت لها la crème chantilly من الفوق، ونعبر هكا. Des morceaux يكونوا كبار هكا ملاح، وندير الكاس تاعي قبل ما نقص، ندير الكاس تاعي في الماء ونعاود نمسحه ونقص باش ما يخليليش هذاك الاخر من الفوق. شوفوا البنات، الله الله. والتزيين يكون اختياري، يعني كيما بغيتي انتي. انا كانت عندي حبه خوخ درتها، قعدت نقطع هكا ودرتها، وعندي شوكولا نص درتها في شوكولا، نص كراميل، نص درتها زيكزاك. يعني التزيين اختياري كيما بغيتي انتيا، ولا بغيتي تخليهم هكا تخليهم، يعني باش يعطوا هكا نظره يجو شابين وصاي. وهنا البنات كملنا فيديو تاعنا، ونقول لكم الى عجبكم share comment and subscribe، وما تنساوش بال partage، ونكون نقول لكم البنات bye bye.